صباح الخير عليكم. راني معاكم اليوم باش نديرو ان ديسير، ان تيراميسو sans œufs et sans mascarpone. حبيت ندير ان ديسير avec des ingrédients simples نلقاوهم في كاع الديور. عندي حليب بارد، عندي لا بودر دو شانتيي، عندي هنايا ليكستري دو برالان، وعندي ان كافي حبيتو كافي بريس طلعوه وديروا له السكر حليوه سولون لو غو، ولا كافي سولوبل هذاك اللي يذوب في الماء، لا بودر هذيك اللي تذوب في الماء، وبيان سور عندي لي بسكوي بودوار. دوك وشويه شوكولا pour le décor. نبداو. لو برانسيب est simple. عندي الحليب بارد اون ميزور، لا ميم ميزور نديرها شانتيي، لازم الحليب يكون بارد بيان سور باش تطلع لي لا شانتيي، ونطلع كلش بالباتور. هاي طلعت لا شانتيي، نزيد ليكستري دو برالان، تقدروا ترومبلاسيوه باغ ليكستري دو نوازيت. لو برالان سا دون ان تري بون غو، راكو تلقاوه عند اللي يبيع دوزان تاع الحلوى. نكمل نخلط. سي بون. نبدا براتيكمون لو ديسير راه واجد. ندوز لو دريساج. نحكم دي فيرين، الا حبيتو ديرو دون ان مول كبير سي بوسيبل، ونحكم لي بودوار. كاين دي بودوار يتباعو كو كاكاو ملاح، اذا لقيتوهم سي بيان، سينون لي بودوار سامبل ملاح تانيت. نبدا نحط اون كوش تاع لا كريم، فوالا نديرها في لو فون تاع لي فيرين. ندير سا تري سامبل. نحكم لي بودوار، نشمخهم في القهوه، ما نخليهمش بزاف باش ما يتشمخوش بزاف، جوست شويه باش ياخذوا لو غو تاع لو كافي. نحط فوق لا بروميير كوش دو كريم، نزيد اون دوزيام كوش، فوالا عندي هي. هنا نزيد شويه كريم، اون دوزيام كوش، وندير لا كريم ديالي من الفوق. وبراتيكمون لو ديسير راه واجد. نتوما وشحال ترفد لا فيرين تقدروا تزيدوا ديروا اون دوزيام كوش دو بسكوي، مي اون تيرمين توجور بار لا كريم. هاوليك. Pour décorer, c'est très simple. عندكم cacao, sinon du chocolat que je râpe par-dessus. Voilà. Le dessert, il est prêt. Très simple et très rapide à préparer. هاوليك le dessert راه واجد. هذا j'ai fait une seule couche de biscuit et deux couches de crème. هذا درتو avec deux couches de biscuit في الوسط. فوالا جيسبر عجبكم لو ديسير تاع اليوم. ان شاء الله تسيوه، وان شاء الله j'aurai des retours par rapport à cette recette. Voilà, c'était la recette d'aujourd'hui. À une prochaine recette, Inch'Allah.